السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الأخوات، من بعد ما شفنا يعني لي فونكسيون ولا لي موكلي اللي كنستعملو في لي روكيت، اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لي فونكسيون دي دات. من بعد ما شفنا يعني لي فونكسيون افيجي لا سام ماكس مين اكسيتيرا، اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لي فونكسيون دو دات دي دات، يعني لي فونكسيون ديال لي دات. دونك نديماريو SQL سيرفر. دونك انا غادي نخدم على لا باز دوني ستاج مسميها ستاج. دونك غادي نخدم بلا لا طابل. دونك غادي ندير سيليكت étoile from stg نيكزيكوتي ونشوف لا طابل شنو عندي. دونك غادي نخدم على لا طابل stg، نخدم على لا طابل stg. دونك عندي فيها ايدي ستاجير، نون، برينون، فيليير، دات ان، يعني لا دات ديال النيسونس، دات نيسونس ديالو. دونك غادي نخدمو لي فونكسيون دي دات. دونك لي فونكسيون دي دات غادي نبداو باول فونكسيون سميتها داي، يعني لو جور. داي كتاخد كوم بارامتر دات. دونك غادي نعرفوا لي فونكسيون كاملين، من بعد نمشيو نديرو غادي نديرو يعني البراتيك، نتيستيو هاد لي فونكسيون. دونك عندنا الثاني فونكسيون هي مانث، اللي هي لو موا، يعني الشهر، حتى هي كتاخد لينا دات. دونك الا لاحظتوا هاد لا دات علاش كيتسطر ليا، دونك هنايا غير كنشرح ماشي لا براتيك، ولكن هاد الدات ما كتبقاش. هاد الدات كنعوضها مثلا بهاد دات نيسونس، يعني كنعوضها بلو شون، السميه ديال لو شون ديالي اللي عنده تيب دات ديت. دونك نمشيو عندنا يير، يعني لاني، حتى هي كتاخد ان سول بارامتر دات. دونك عندنا فونكسيون اخرى كتسمى دات ديف. دات ديف فيها هي 3 بارامتر، كتاخد لينا 3 بارامتر. دات ديف كنقصدو بها لا دات ديفيرونس، يعني كنديرو واحد لا ديفيرونس اونتر دو دات. دونك هنايا كتاخد لينا بارتي دات، بارتي دو دات. شنو كنقصدو بهاد بارتي دو دات؟ شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها واش داي ولا مونت ولا يير، يعني اشنو بغينا، واش بغينا نحسبوا هاد لا ديفيرونس تخرج لينا بلاني ولا بلو جور ولا بلو لو موا. دوزيام بارامتر كتاخد لينا دات ديبي، وهنا كتاخد لينا تروازيام بارامتر دات فان. يعني غادي نحطو دات صغيره عاد لا دات الكبيره، باش هادي كنديرو هادي دات فان موا دات ديبي، يعني دات فان ناقص دات ديبي. نمشيو لاوتر فونكسيون هي دات اد. هاد دات اد حتى هي كتاخد لينا 3 بارامتر. البارامتر الاول اللي كتاخد لينا حتى هي بارتي دات، يعني بارتي دات كنا كنقصدو واش داي ولا مونت ولا يير. دوزيام بارامتر اللي كتاخد لينا هو لو نومبر. تروازيام بارامتر كتاخد لينا، تسولوني تقولوا لي شكون هو هذا لو نومبر. لو نومبر مثلا كنحط 1 ولا 2 ولا 3، يعني داك لو نومبر اللي بغيت نزيد.
دات اد يعني كنزيد اد يعني كنزيد واحد لا دات. مثلا هنا حطيت مثلا شهر مانث يعني لو موا، هنا حطيت ان وهنا حطيت دات نيسونس. مثلا في هذه الحاله شنو غتمشي للمانث؟ غتمشي ليا لو موا. مثلا هنا عندي لو موا 9 غادي تزيد لي ان يعني غادي عوض هاد 09 شهر 9 غتولي شهر 10 يعني غادي تزاد ليا تعطيني 10. يعني فاش غتجي تحسب ليا دات ا تعطيني ايكال 10. دونك غادي نمشيو اوتر فونكسيون هي date part. date part فيها دو بارامتر. شنو كندوز ليها في الاول؟ كنعطيها حتى هي بارتي دات، وهنايا كنعطيها يعني دات لو شون. اوتر فونكسيون اللي بقات لينا اخر فونكسيون دات نيم، حتى هي كتاخد لينا دو بارامتر بحال هادي يعني بارتي دات مع دات. ولا دات ديال السيستم هي كنسميوها get دات يعني get date. لا دات ديال السيستم يعني هذه لا دات اكطويل ديال aujourd'hui. دونك شوفوا اون فوا غن اكزيكوتيها بوحدها شنو غتعطيني. بليتو get date بلاتي. دونك الا جيت ندير get date ونعطيها لا دات تعطيني لا دات اكطويل. دونك هادو هما لي فونكسيون ديال لي دات. دونك غادي ناسيو نجربوهم ونشوفوا في البراتيك يعني شنو غتعطينا كل فونكسيون. دونك غادي نعاود ندير سيليكت فروم اس تي جي. فوالا غادي نخدموا على هاد لا دات نيسونس. دونك دابا شنو غنديرو؟ نديرو واحد شي تيست على شاك دات. دونك غادي ناسيو نجربوا هادي، نديرو لا كوبيي كولي هنا. دونك عوض هاد لا دات هادي شنو غندخل؟ دات ان. شنو غندير؟ سيليكت دات ان فروم سميت لا طاب ديالي اس تي جي. دونك غادي نيكزيكوتيها. الا لاحظتوا كتعطيني 11/10 يعني عطاتني لو جور. نعاود عقلو على 11 و10. غادي ندير سيليكت فروم غادي تشوفوا لو جور يعني داي لو جور. دونك غادي نجيو لهنا 11/10 يعني لو جور هو 11/10. دونك غادي نتيستيو مان عوض داي نكتبو مان. دونك غادي تعطيني 9/10 حيت لو موا 9/10. دونك غادي نيكزيكوتي. فوالا عطاتني 9/10. دونك غادي نمشي ندير سيليكت. دونك دابا غادي ناسيي نجرب يير هادي. دونك غادي نجرب يير غادي تعطيني 2009-2010 حيت لاني. فوالا عطاتني 2009-2010. دونك غادي نمشي ندير دابا دات ديف. دونك بالنسبه لينا هادو سالاو 3 غادي نمشيو لهادي. دونك غادي نجربو دات ديف. دونك دات ديف نديرو لا كوبيي كولي هنا، ولكن هي كتاخد لينا 3 بارامتر. دونك خصنا البارامتر الاول مثلا حنا غادي نديرو سيليكت باش نوضح لكم هاد دات ديف فاش كتصلح. مثلا بغينا نحسبو حنايا مثلا بغينا لاج ديال هاد لو ستاجير هذا فاش تزاد هاد الاولاني هاد يدي ستاجير الاول اللي سميتو ولا هاد الثاني الثالث كريمي يعني بغينا نشوفو فاش تزاد. عنده هو 10/10
2010 فاش تزاد. دونك بغينا نعرفوا لاج ديالو شنو غنديرو. دونك غادي ندوزو هنايا، يعني الا بغينا نعرفوا فوقاش تزاد نقدروا نعرفوها بالاشهر ولا بالايام ولا بلاني، ولكن من الاحسن ندوزوها بيير. من بعد شنو غنديرو؟ غادي نديرو لا دات صغيره، يعني اللي هي دات ان، دات ان. وهنايا شنو غنديرو؟ غادي ندوزو جيت دات. علاش؟ حيت هي لا دات الكبيره، يعني الا بغينا نعرفوا واحد فوقاش تزاد شنو كنديرو؟ كنديرو لا دات الهادي اللي فاش رحنا، هاد لاني هادي فين رحنا 2019 ناقص فاش تزاد لاني فاش تزاد. دونك هادي ناقص هادي جيت دات ناقص دات ان. دونك غادي نيكزيكوتيوها وغادي نشوفو ونكملو فروم اس اس جي وير. يعني حنا بغينا هذا نديرو كونديسيون، بغينا حنا نعرفو هاد ديال غير هاد كريمي وير ادي، يعني اللي عنده دي ايتيغال 3 وير ادي ستاجير ايغال 3 بغينا نعرفو. دونك غادي نسميوها، يمكنكم تزيدوا الياس هنا از اج، يعني باش تسمى لكم ديك لا كولون. يعني ينفو يحسب ليا يحط ليا لونطيت ديال لا كولون تسمى ليا اج. دونك الا جينا نشوفو هنا قبل ما نيكزيكوتيو هو تزاد في 2010، دونك الا درنا 2019 ناقص 2010 غادي نعرفو شحال عنده في اللاج، يعني تقريبا تكون 9 سنين. دونك غادي نيكزيكوتيو ونشوف. دونك كيطلع ليا 9، يعني 9 سنين عنده. دونك هذا هو لو رول ديال دات ديف. نمشيو دات اد. دونك غادي نديرو نفس لا روكيت، غير هو هاد المره غادي نديرو دات اد. دات اد شنو كيتبدل فيها؟ كيتبدل في هاد لي بارامتر لو نومبر. دونك لو نومبر هنايا، دونك لو نومبر كندوزو مثلا 1، بغيت نزيد ليه 1 في ليير، يعني في سميتو في لاني ديالو. وهنايا عوض جيت دات غادي ندوزو دات نيسونس في لا دات نيسونس ديالو. دونك غادي نوريكم بعدا قبل ما نيكزيكوتي. دونك هاد لي دي ستاجير اللي عنده 3 هو هذا اللي تحت اللي سميتو كريمي. شنو غيمشي يدير ليا؟ غادي يمشي ليير يعني لاني اللي هي 2010 وغيزيد ليا 1، يعني تولي 2011. فاش نيكزيكوتي غتولي 2011. دونك غادي نيكزيكوتيها. دونك لاحظتوا ما بقاتش 2010 10 لا بقات ولات ليا 2011. دونك 10 في شهر 10 2011. دونك تزادت ليا ديك 2010 فلاني ولات 2011. دونك هذا هو لو رول ديال دات اد. دونك غادي نمشيو الاوتر. دونك سالينا مع دات ديف ودات اد. دونك شنو بقى لينا؟ دات بارت مع دات نيم. دونك دات بارت علاش شنو لو رول ديال دات بارت؟ دات بارت الا كنا باغيين نقسمو كناخدو غير واحد لابارتي، بغينا نافيشيو نيت غير واحد لابارتي. مثلا بغينا نافيشيو غير لا دات، غير بليتو لو جور ولا غير لو موا ولا غير لاني. دونك غير بالبارتي. دونك غادي نحاولوا نديرو بليتو كوبي كولي هنا هاد لا روكيت. وهنايا عوض دات هنايا غادي نديرو دات بارت، وهي فيها غير دو بارامتر، يعني غادي نمسحو هذا. دونك البارامتر الاول كندوزو لها مثلا هنايا غادي نشوفو نديرو نسيليكسيوني ومن بعد نشوفو شنو عندي في لاطابل باش نشرح لكم قبل ما نيكزيكوتي. فوالا حنا متبعين مع لاطابل. دونك هنا سيليكت شنو دوزت ليها؟ سيليكت دات بارت. شنو دوزت ليها؟ يير يعني لاني مع لا دات نيسونس. دائما ستاجير اللي عنده لي دي 3 شنو غيافيشي ليا؟ انا غيمشي للدات نيسونس ديالو، غيمشي ليير غيقسمها، غادي افيشي ما غيافيشي ليش دات نيسونس كامله، لا غيافيشي لي غير يير يعني غير العام. دونك غادي نيكزيكوتي ونشوف. دونك فوالا افيشا ليا راه غير 2010 اللي افيشا ليا. دونك دات بارت بينهم سميتها، يعني كيدير دات
بارت، غير واحد الجزء من لا دات اللي بغيتي تبين، اللي بغيتي تافيشي. دونك غادي نمشيو للاخرى اللي سميتها اخر فونكسيون اللي هي دات نيم. دات نيم وغادي نخليو لا ميم روكيت، غادي نجيو لهنايا غادي نديرو دات نيم. شنو كنقصدو بدات نيم؟ حتى هي كتاخد دو بارامتر. شنو كنقصدو بدات نيم؟ مثلا بغينا نافيشيو، هذه اغلبيه كنديروها غير في لو جور ولا فلان بليتو في لو جور ولا لو موا، تتافيشي لينا لو نون. مثلا بغينا نافيشيو، لاحظوا معايا هنايا في لا طابل نيكزيكوتيو عاوتاني نشوفو فوالا. دونك مثلا شنو غنعطيها؟ هذه ما كنديروش فيها اغلبيه يير، لا غادي نديرو فيها غير مانث ولا جور. علاش؟ باش تعطينا السميه ديال داك الشهر بالضبط، ولا السميه ديال داك النهار بالضبط، واش الاثنين واش الثلاث واش لا واش يناير واش فبراير واش في المانث. دونك هنايا مثلا شنو دوزت لي في لا روكيت سيليكت دات نيم مانث دات نيسونس. هنايا اللي عنده ايدي ستاجير 3، يعني شنو غيمشي يدير ليا؟ غيمشي ليا شهر 10 وغي افيشي ليا لو نون ديالو حيت دوزت ليه دات نيم. دونك شهر 10 هو اكتوبر، دونك غادي نيكزيكوتيو وغيبان لكم. دونك هذا شهر 10 فوالا كيعطيني اكتوبر. دونك مثلا الا درت ليه هنايا عوض مانث عطيتو داي، دونك غادي يمشي افيشي ليا السميات ديال داك النهار بالضبط 10، يعني داك النهار هو 10 فوالا. دونك حتى لهنا كنكونوا يعني شفنا لي فونكسيون ديال لي دات. دونك فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي جوانتور مع كلكم موكلي اللي كنستعملوا باش نجوانيو واحد لا طابل وسط الاخرى. ومن بعد ان شاء الله غادي نديروا واحد لا بتيت فيديو على لي كونطرانت، وهكا غادي نكونوا ختمنا لي سكيول سيرفر. وشكرا.